السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، معكم اشرف من قناة راحة واشرف. جيتكم بواحد الفيديو جديد، مقلب دار فراحه داز خطير. هذا المقلب اللي غادي تشوفوا دابا مصور شحال هادي، غير مازال ما درتليش l'intro، داكشي علاش كنديرو دابا، لحقاش ما لقيتش كيفاش، ما كانش عندي الوقت انه باش نديرو. استغليت الفرصة دغيا، حطيت الكاميرا ودرت فيها المقلب، ولكن ملي بغيت نلوحو اكتشفت انني ما درتليش l'intro، داكشي علاش كنديرو لكم دابا. المهم هذا ال prank هذا جا تحت طلب ديال واحد الاخت عايشه في المانيا، تحية لها من هذا المنبر هذا، وتحية لكاع المغاربة اللي عايشين في المانيا. و اش نقول لكم باش ما نطولش عليكم، نخليكم على ال prank دابا. ما تنساوش j'aime، commentaire، partage مع العائلة باش هكا تكبر العائلة ديالنا. يلا خليكم على ال prank. اش كديري؟ انستغرام. هم؟ انستغرام. واش انستغرام؟ اش كديري في الانستغرام؟ اش كديري في الانستغرام؟ اجي نوريك، اجي تشوف. اختاري واحد في هذا. زوين واعر. اش اختار؟ باش تعودي لالا، الا كنا بغينا نديرو فيديو ولا كنا خارجين ديري الفولار. علاش؟ هكاك. شنو السبب؟ كيفاش شنو السبب؟ هكاك باقا دريه صغيرة، كاع الناس تيديروا الفولار الا كانوا بيصوروا كلشي، مالكي بوحدك من دون الناس؟ زوينة هاد اللفة. لا اللفة ولا جوج لفات ما بغيتي نجيبها لك. اختاري لي تما فولار واختاري لي اللون اللي بغيتي باش نجيب لك فولار، باش من اليوم فصاعدا ان شاء الله وقت ما بينا نصوروا ولا وقت ما خارجين غديري الفولار. واخا ان شاء الله. انا كنهضر معاك. صافي ان شاء الله. كيفاش ان شاء الله؟ الفولار، الفولار ماشي خليني ساكته الله يرحمك. نهضر كنهضر معاك. نهضر كنهضر معاك. لا خليني متكا وهضر معايا ماشي مشكل. ما كنحملش نوضي كنهضر معاك. انا نوضي. نوضي كنهضر معاك. نوضي كنهضر معاك. قلت لك جوج كلمات غادي تكملي معايا، ماشي غتنخليني وتحطي التليفون وترجعي تشكي. شكون هي انتيا؟ انا راحة. ايوا ملي راحة قلت لك ديري الفولار ديري الفولار. زوجة اشرف. ملي قلت لك ديري الفولار ديري الفولار. اشرف زوج راحة. شوف ما عمر هذا الموضوع كنتي كتهضر معايا فيه بهذا الاسلوب هذا، داكشي علاش انا غنرجع نتكا. انا دابا حيت علاش؟ حيت ملي كنهضر معاك درتي ديك هكا وحطيتي التليفون ورجعتي. شنو هي هذيك الاستحمار ولا شنو هو؟ شنو هو؟ ياك تنقص استحمام ماشي استحمام. واش وريتك الفولارات؟ قلت لك انا لا بغيتك تبدا ديري لي الفولار. الفولار غنديرو عن قناعة نفسي. شوف راه غندير لك الفولار، ما غاديش نعرض لك كلامك، ما كتعرضش الزوجة كلام الزوجي. نعم يا سيدي، ولكن غنكون دايرة ليك انت ما درتوش الا ربي اللي خلقني. شوف عفاك اشرف الله يرحم لك الوالد، مسالة الفولار خليها بيني وبين نفسي. انا باش غنغير التوفيق واحد النهار غنبقى دايرة. انا بغيتك لالا ديري الفولار. وعرفتي لا بغيتي ماشي دريه صغيرة. ايوا الا درت الفولار حبيبي، ملي غندير الفولار شي الفولار وحجاب وداك العالم كامل عنده شروط ديالو، ماشي فولار وسلم على الرجال، ماشي فولار وعود بان كتصنفش في اليوتيوب، ماشي فولار. انا شوفي انا واحد القضية اللي بغيت نقول لك، هو ان شاء الله باش نكونوا تنصوروا شي فيديو شي vlog ولا شي حاجة تكوني دايرة فولارك. فهميها كيما بغيت تفهميها، استحمريها كيما بغيتي تستحمريها، ديري فولار ديالك. خارجه معايا في الزنقة ديري الفولار ديالك، هادشي ديالك. وشنو هو داك الاستحمار ديال الفولار؟ ندير الفولار وهاني هاني في يوتيوب، هاني نسلم، هاني نهضر في جميع المواضيع، هاني ندير اي حاجة. اشنو معنيت هذاك الفولار؟ الفولار راه كيتحترم. شوف حجاب، شوف عنده شروط ديالو. يلا سمعني، الفولار عنده شروط ديالو، عنده خصك تحترمو، ماشي ديال الفولار اللي مغطى حيدو. نعود دايرة الفولار هكا، واحد النهار نولي دايرة فولار هكا، واحد النهار نولي دايرة فولار لابسه هكا. واش هذاك الفولار بالنسبة ليك؟ انا بالنسبة ليا ما فولار هذاك ما تاع. دابا انا كنتناقش انا وياك ما تهزيش عليا. ما فولار هذاك ما توزع، فولار لابس هكا، فولار لابس هكا، فولار اشنو؟ فولار عرفتي شنو فولار؟ شنو هي اللبس ديالك؟ راه حتى لهنايا، حتى لهنايا الحوايج ما مزيرينش، المفاتن ما مزيرينش. المهم شوف ما صعيبش عليا داكشي، ولكن انا فاش نقتنع به ونديرو انا فرحانة به. وانا راه بغيت نقنعو ليك، انا بغيت نقنعو ليك. تقنعو ليا بشي طريقه اللي تحببني فيه. وانا دابا قلت لك نجيب لك انا ما قلتلكش سيري جيبي اختاري، راه وريتك الموديلات، راه شي حاجة زوينة. فهمتيني؟ راه شي حاجة زوينة. ماشي زوينة، هادشي كلشي. شوف هادشي كلشي، وهادشي كلشي. نقول لك انا نشرح لك حاجة. هادشي كلشي ماشي حجاب، هذا راه ماشي حجاب. خليني نهضر، هذا الزواق، هذا الزواق. الشعر هنا الحجاب والبخل. شوفي والالوان، فخبرك الحجاب بعدا واحد الحاجة، خبرك الحجاب بعدا واحد الحاجة، ما خصش دوك الالوان اتيهم. ودابا انا ما خصش كسيوه فوقها جيكيطه. انا ما هضرتش معاك داكشي. دابا انت شوفي قلتي لي حبب لي الفولار، انا غنحبب لك بشوية بشوية، غنجيب لك فولار. لا بشوية بشوية، شوف تدريجيا، ماشي شوفي اليوم غديري الفولار، اليوم غديري الفولار. دابا انا هضرت معاك دابا وسالينا، فهمتيني؟ وخصنا نصوروا ديال الزيف. ما غاديوش بديك الطريقة، ما غاديش ديروا بديك الطريقة. شري عليا الضربة، بغيتي ولا كرهتي، ماشي بهاد الطريقة. وانت ضد هاد الطريقة، انا نهضر معاك. انت براسك ضد هاد الطريقة، شنو في راسك دابا؟ انا ما في راسي والو. ايوا شنو؟ انا غير قلت لك انت براسك ضد هاد الطريقة. دابا كنشوف اي وحده كدير ليا وراجلها فيديو، واش كندير ديك القلقه ديال الزين؟ علاش انت طالقه شعرك؟ علاش انت طالقه شعرك؟ ديري انت الفولار، كوني محترمه. لا انا ماشي محترمه، انا بنت الدين الكلب انايا، سمعتي؟ انا كيفاش ماشي محترمه؟ كيفاش ماشي محترم؟ واش دابا بالنسبة لك انت هذا حجاب؟ اقسم بالله ما هذا حجاب. دابا انا ما قلتلكش ديري حجاب، ما قلتلكش ديري حجاب. يلاه نقول لك اجتهاد، اقسم بالله الا اجتهاد. شوفي ديريها هكا وضربي شحال. واش اجتهاد دابا؟ واقسم بالله ما الى تشوف دوك اللي بلا شعر، دوك اللي بالشعر عريان، الى ذنوبهم قل من ذنوب هادو. شنو هو؟ واش هذا حجاب؟ واش هذا حجاب؟ واش هذا لبس الحجاب؟ هضر معايا دابا. بالنسبة لك انت عاطي هذا قيمة هذا. دابا شو لبس كيما انا دابا لبس هالي دي نص هزي. اودي انا ما فهمتينيش دابا. انا ضرب لي شعرك الله يجعلك ما ديري واحد الفوطاك بحال هكا، ماشي طافوله. هنا شنو لبس فيه؟ انا هي شعرك هنا، وانت بحالك بحال هاد الحمير، بحالك بحال هاد الحمير. هذا ما حجاب ما والو، حجاب ما والو، تصوار وهادي. الحجاب عنده شروط. انا ديري فولار وسالينا، ديري الفولار وسالينا، سمعتيني؟ راه كنهضر معاك. ما غنعرضكش، غندير لك الحجاب. ولكن راه شوف نقول لك حاجة، راه كندير واحد الحاجة اللي راه والو، واخا دايرها راه ربي ما راضي عليها باش تكون في بالك. ولكن دابا انا غنديرو انا القناعة وانني مرتاحة وانني عارفه شروط وملتزمه به، ملتزمة بداك الحجاب. الحجاب ماشي غنجيو نديرو ونعكرو ديال المكياج وزوق وزمر، راه ما حجاب ما والو، راه والو. انا كنهضر معاك انا ما تنفعنيش هي بهاد الطريقة هادي. وكنشرح لك اشرف، ماشي الحجاب خصك تلتزم به، خصك تلتزم به. ما قنعتينيش، ما قنعتينيش. لا تقنع، ماشي انا ما جالساش نقنع فيك، نقنع راسي، قنع راسي، ما قنعكش انت. خليني على فاش دابا راه كنهضر معاك. ضرني ظهري. نعم شغلك هذا كيضرك حتى يضرك حتى رجليك. انا دابا كنهضر معاك. نعم اختاري واحد فيهم. حتى واحد فيهم ما حجاب. هذاك بالنسبة لي اقسم بالله حتى واحد في هادو ما حجاب، حتى واحد في هادو، حتى واحد في هادو ما حجاب، حتى واحد في هادو ما حجاب. دخلي. ودابا هادي نتايا كتشوفها حجاب، شوف كي مزوقه وجهها، كي مطلصه وجهها. انا ما قلتلكش ديري حجاب، ها انا ما قلتلك انا ديرها شريوطه باش تقنع الناس. واش حيت الناس كيهضروا وكيتسلفوا من الناس. واش ها ما قالوا لك المتابعين راه جات معاك الفولار، بغيتي تسدلو الناس فمهم. شوف نقول لك واحد جوج كلمات، كدير شي حاجة كديرها لوجه الله، ما كديرهاش للبشر. البشر شتي اقسم بالله واخا تلبس الخمار الا غيدهو فيك غيدهو فيك، وعينيك ما كيبانوش. عينيك شي داك الخمار اللي طالق هكا حتى العينين ما كيبانوش، والا بغاو يدهو فيك غيدهو فيك. غيقول لك حكاش داك اللون، حكاش هذا. الحجاب الالوان ديالو ما يكونوش attirants. عندك ال gris، عندك داك الخزي، عندك داك يعني دوك الالوان ماشي attirants. عندك بعدا المكياج ما ديروش، ملتزم بداك الحجاب ديالك. عندك بزاف د الحوايج، ماشي نوض لك لبس لك هكا. كاينه اللي كدير لي الحجاب ولابسه لي انا هكا، يلا هكا. كاينه اللي لابسه الحجاب ولابسه لي كسيوه مزيانه كتكوسنطه. واش اش ظهر لك دوك صحابات الحجاب اللي كيلبسوا الكسيوات وكيديروا لك la ceinture هكا مربوط هنايا وعينيها تبينه على الفصاله ديالك. الحجاب هذاك، ها حجاب داك الزويفه ديالي هكا وجامعين ديك الشعر هكا. سير قرا داكشي، انا بعدا داكشي كنقرا عليه، نلتزم بهم ونشوف راسي بانني. اودي انا ما قلتلكش غنشوف راسي مقتنعة، ما تحمقيني. غنشوف راسي مقتنعة بالحجاب، غنقتنع به 100%. غنشري حوايج. شوفي راه هضرت معاك، راه هضرت معاك راسي، وما كاين لا ماكياج ما كاين لا هضرت معاك. ما تدخليش لي حاجة في حاجتي، غندخل لك حاجة في الحجاب. ديري فولار الا كنتي سميتو، ما قلتلكش ليا دوي على الحجاب ومميزاته. غتشدي فولار وغدوري به راسك وسالينا. فاش تتصلي ديري الزيف هكا هكا، السلام عليكم، ديري زيف. ما قلتلكش ديري لي حجاب وبدات ديري القواعد ديالو والقوانين ديالو. واش فهمتيني؟ الزيف سالينا. بقاش تقول لي لا قنعتك. واش دابا انا بتسميني مسخوط راجلها زعما؟ يعني باش تسمع الراجل. انا بلا ما تقولي لي مسخوط راجلي، انا قلت لك لا بنت الناس اشنو كاين، فهمتيني؟ اشنو بان لك؟ انا ما مقتنعاش ولكن غنرضيك غنطرى ما ما راضيش. ترضينيش انا، وهي بغيتك هذيك، شوفي هي هذيك، شوفي هي هذيك بغيتك كتسمى ترضي، غير راضيك انت، بغيتك راضيك ترضى، انت. بغيتك ترضي راسك وترضيني انا وترضي الله. الله ما الله. راضيك مني تقنخو السلام ما عليكم. كنرضي الله سبحانه وتعالى هذاك الشيء اللي فقط. كاين. يعني الزيف غير خصني نشري نلبسو كنكون مقتنعة به انا، وما كاين ni ريحه ni maquillage، وها انت دايرة الحجاب، وها انت تش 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 تش، وها انت عصرة على حويجاتك وقول لي راه داير الحجاب. الزمر هذاك ماشي حجاب، الزمر هذاك ماشي حجاب، تعصبتي مالك؟ حيت كتقنعني بشي حاجة. انا جابت لي هادو كنسميهم موليكات، موليكات ديال تركيا. شوف عندنا الناس حدا التلفازة. مالو هذاك المساء؟ الله عليك. اشنو؟ كيفاش بان لك تبان؟ يمسخ. انتما كما كتشوفوا من وراء ال prank اللي دار صراحة، هو الصراحة ما كذبش عليك، انا قنعتني، لحقاش علاش الحجاب عنده اصول وعنده قواعد وبزاف التزام، التزام. التزام ديال. انا كيضحكوني شي وحدين بينكم باش نجيكم من النيشان، واخا بزاف الناس ما غيعجبهمش هضرتي، تعجبهم ولا ما تعجبهمش. انا كنشوف شنو كاين هنا وشنو عارفه وشنو في الفكر ديالي. بزاف الناس كيقول لك حجاب ماشي قناعة، قناعة هو انك تلتزم به. راه كاينه اللي كدير الحجاب وما كتصليش، ما كتعرفش القبلة فين كاينه. راه كاينه اللي كدير الحجاب ومشعشعه بالروايح وخارجه في الزنقة و bien maquillée وداكشي و bien maquillée وبزاف د الحوايج. هذاك راه ما حجاب ما والو، هذاك راه مغطيه شعرك كرد ومغطيه. هادشي اللي كندير انا. المهم كما قلت لكم انا، واش انت يعني شنو à part انه سميتو؟ انا والله ما نكذب عليك، انا شوفي نتيا اشنو راضيك، انا ما نخسرش لك الخاطر، وداكشي اللي قلتي هو اللي كاين، هو المعقول، يعني هضره ديال المعقول. المهم كان هذا هو ال prank اللي دار فرحه، والحجاب راه نهار نقتنع به ان شاء الله، غنقتنع به وغنديرو لوجه الله ماشي شي واحد اخر. كنتمناو الهضرة ديالتي تعجبكم او ما تعجبكم ماشي مشكل، هادشي اللي كاين عندي انا. هذا المهم كان عصبتني شوية. المهم كان هذا هو ال prank ديال اليوم اللي دار فرحه، صحتك راحة، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم.